المينوكسيديل، البعبع اللي بيخاف منه تقريبا اغلب الناس، او اول ما تشوفوا مثلا في روشته دكتور كاتب لهم فيه اي حاجه فيها مينوكسيديل يتخضوا جدا، وتبتدي بقى الاسئله: يا دكتور طب احنا هنستخدمه على طول؟ طب لو احنا بطلناه شعرنا هيقع؟ طب هل ملوش اي اثار جانبيه؟ هل اقدر استخدمه لو انا مثلا الصلع عندي مش وراثي؟ كل دي اسئله كتيره جدا بتسال عنها بخصوص المينوكسيديل، عشان كده هنتكلم عنه فيديو النهارده. هتعرفوا كل حاجه عنه ممكن تيجي في بالكم، ايه انواعه في السوق، تقدروا تستخدموه ازاي، والمده قد ايه، امتى نوقفه وامتى ما نوقفوش، وهل فعلا شعرنا هيقع لو بطلنا نستخدمه. هنتكلم عن كل ده الفيديو وان شاء الله يعني كملوا الفيديو الاخر وهتلاقوا كل اجابه لكل اسئله. طبعا اغلبنا عارف قصه المينوكسيديل، وان في البدايه اول ما اكتشفوه كان اصلا دواء لعلاج الضغط العالي. بدأ الناس تستخدمه في شكل اقراص، بعد كده ابتدى يحصل عندهم عرض جانبي وهو ان الشعر بيزيد في كل جسمهم بشكل زياده وبطريقه ملحوظه جدا. ابتدوا بقى من ساعتها الدكاتره والشركات يبتدوا يعملوا ابحاث عليه ويفكروا ان هم يعملوا حاجه بشكل موضعي تترش على فروه الراس علشان تطلع الشعر. والفعل هو كان اقوى واول منتج لعلاج الصلع الوراثي او ماده اتوافق عليها من FDA. واللي ما يعرفش FDA دي هي منظمه الدواء والغذاء العالميه، اللي يعني لو وافقت على اي حاجه خلاص حط في بطنك بطيخه صيفي واستخدمها، مفيش اي مشكله ومفيش قلق منه. بصوا، هو بشكل اساسي المفروض شغله عن طريق ان هو بيوسع الاوعيه الدمويه، فلما بيوسع الاوعيه الدمويه اللي في فروه الراس فبالتالي بيوصل لبصيلات الشعر دم اكتر وغذاء اكتر واكسجين اكتر، فبالتالي بتاخد الغذاء الكافي وبتكبر وينبت شعر جديد لو الظروف مهيئه له كويس، ولو مثلا بياخد الغذاء بتاعي كويس. لكن مش ده السبب الوحيد، لان في ادويه تانية بتشتغل بنفس الطريقه ولكن مش فعاله ابدا زي المينوكسيديل، عشان كده يعني متوقعين ان في سبب تاني بس لسه هم ما اكتشفوش. هل المينوكسيديل لعلاج الصلع الوراثي بس؟ يعني لو انا الموضوع عندي مش وراثي ما اقدرش استخدمه؟ قال لك لا عادي، ممكن طبعا يكون عامل مساعد، هو مش علاج بس عامل مساعد في حالات كتير تانية، زي مثلا لو حد عنده ثعلبه، لو حد عمل شعره بروتين او صبغه وشعره واقع، لو حد عنده حتى مشكله في نقص فيتامينات او نقص حديد وعايز حاجه تساعده وتثبت الشعر من اول وجديد، او حد عنده خلل هرموني معين وابتدى يظبط. كل ده هيساعدني جدا لما استخدمه ان هو ينبت الشعر في الفراغات. بس طبعا هو مش علاج للحاله دي، هو انا باخده لحد ما اعالج الموضوع، ساعتها هيطلع شعر جديد واخدت كمان حاجات معاه تحافظ عليه، فانا هلاقي نتيجه كويسه. طيب السؤال بقى الاهم اللي دايما بتساله: هل لو انا استخدمت المينوكسيديل لازم اكمل عليه طول حياتي؟ بصوا، هو الموضوع هنا حسب حاجتين، حسب الاول الحاله بتاعتكم وحسب طريقه استخدامكم. حسب الحاله ازاي؟ يعني احنا دلوقتي لو متاكدين ان هو مش صلع وراثي، وانا كان عندي اي مشكله ما هي اللي سببت التساقط ده وابتدى يبقى عندي فراغات، جيت استخدمت المينوكسيديل لفتره ما وحليت السبب ده. يعني لو عندي نقص فيتامينات او نقص حاجه خلاص اخدته، كان في مشكله ما، خدت مثلا كان عندي ثعلبه خدت علاج ليها، كان ده اثر جانبي لدواء معين وقفته، كل ده مع استخدام المينوكسيديل وحليت السبب الاساسي، خلاص بعد انتهاء فتره استخدامه هلاقي عندي شعر جديد كويس، الموضوع فيه كثافه، حل مشكله التساقط، وخلاص لو وقفته مش هيقع ده تاني، ان انا اوريدي خلاص حليت المشكله. بس مش كده وبس، لازم كمان لما اجي اوقفه ما اوقفوش مره واحده، الموضوع لازم يقف في التدريج. ما ينفعش ابقى مديه لشعري كميه غذاء كبيره ودم كتير ويعني متعود على نظام معين، حاجات معينه واصله له، واوقفها مره واحده. لازم اوقف الدنيا بالتدريج، يعني بدل ما كنت بستخدم في البدايه مره الصبح ومره بالليل، استخدمه مثلا لمده اسبوعين مره واحده بس في اليوم، بعد كده انتقل استخدمه يوم ويوم، بعد كده يومين في الاسبوع، بعد كده يوم، وهكذا ادرجه بالتدريج للشعر علشان يبتدي يتعود على انسحابه واحده واحده منه، وما يوقعش الشعر اللي انا استخدمه، ما يوقعش الشعر اللي طلع لي وانا بستخدمه. وسلام بقى كمان لو استخدمنا معاه منتجات سبرايات مختلفه تحافظ كمان على الشعر ده وتغذيه، ساعتها هلاقي نتيجه كويسه. في حاله ان الصلع اللي كان عندي ده صلع وراثي، وده اتكلمنا عنه في الفيديو قبل كده بتاع التساقط وعرفنا بنعرفه ازاي. هو في السيدات بقى ليه طريقه معينه كده، بتبتدي فروه الراس من النص تفضى، تبتدي تلاقي فيه فراغات ما فيهاش شعر خالص. اما بالنسبه للرجاله بيبتدي خط الشعر ده يرجع لورا او من الجانبين او حتى في منطقه الخلفيه دي، بتبتدي برضو الشعر يخف منها خالص. في الغالب كمان طبعا لازم يكون في حد في العيله عنده الموضوع ده، سواء الاب او الام، الخلان، العمات، وهكذا، فهو الموضوع وراثي بشكل اساسي، هو اسمه صلع وراثي. كمان بقى لو عايزين نتاكد اكتر ممكن نروح بقى عند دكتور من الدكاتره المحترمين كده، بيبقى عندهم جهاز اسمه ديرموسكوب، ده بيبين بقى فروه الراس، بيبين عدد الشعر اللي فيها، فبيعرفوا من خلاله خلاص بيقول لهم ان ده صلع وراثي، وبيأكد حتى لو الحاله كانت في لسه بدايتها والتساقط خفيف، بس هو بيعرف الجهاز ده اذا كان الحاله دي حاله صلع وراثي ولا لا. وانا عايزه اقول لكم ان الموضوع مهم جدا نهتم بيه
من بدري بدري. يعني انا لو في بدايه التساقط الوراثي واستخدمته، ساعتها هيطلع شعر جديد بشكل كثيف بشكل كويس. كل ما اتاخر الشعر اللي هيطلع اقل. لو وصلت لمرحله متاخره، ساعتها ما تستناش من مينوكسيديل السحر او انه يطلع لك شعر جديد بعد ما الدنيا اختفت تماما. لا، ساعتها اقصى حاجه ممكن يعملها ان هو بس يوقف تساقط الشعر. عشان كده مهم نبتدي بدري، نبتدي نهتم بالموضوع بدري. ما نستغربش في اطفال صغيرين قوي، يعني في مثلا في سن المراهقه كده يبتدوا يبانوا، ممكن يبقى عنده 17 18 سنه ويبتدي يبان عنده مظاهر التساقط الوراثي ده. يعني نبتدي نهتم بدري بدري. هنا بقى زي ما اتفقنا ان خلاص لو انا عرفت ان هو تساقط وراثي هستخدمه طول العمر، لان هنا هو مش علاج ابدا. انت التساقط عندك صفر، دي صفه وراثيه انت ورثتها من اهلك، زي مثلا زي لون العين، زي اي حاجه، صفه مش هينفع يتغير. وجود المينوكسيديل هو بس بيخفيها، بيخلي الهرمونات مثلا ما تشتغلش بالطريقه المعينه، ما بيبانش تاثيرها، فالشعر ما يقعش. زي مثلا انا لون عين بني، جيت استخدمت لينسز لونها خضراء، استخدمتها سنه سنتين 3، حتى لو استخدمتها طول عمري، هل مثلا بعد ما اقلع لينسز هلاقي عيني بقت خضراء؟ مش هينفع. دي حاجه انا مولوده بيها وجين عندي. كذلك بالظبط موضوع التساقط الوراثي، طول ما انت بتستخدم مينوكسيديل تمام وزي الفل والشعر موجود، اول ما تبطله كل الشعر اللي هو بيطلعه هيقع. وده كان في حاله ايه؟ التساقط الوراثي. انا شايفه ان هو حاجه يعني مش صعبه. لو انت فعلا مهتم بالموضوع ده وعايز يبقى عندك شعر، ممكن تستخدمها روتين يومي زي اي حاجه، زي ما بتغسل وشك الصبح بالصابونه، زي ما بتحط كريم للشعر بالظبط، كذلك هتستخدم المينوكسيديل كدهان للشعر بشكل يومي. وده طبعا في حاله انك مهتم. اما بقى في ناس خلاص مش فارقه معاهم وبتاقلموا مع الوضع، بس ما ترجعش متاخر بعد ما نص الشعر يقع خلاص ترجع تستخدمه وتبقى عايز ان هو ينبت شعر. يجي بقى لتركيزات المينوكسيديل الموجوده في السوق او الانواع المختلفه والفرق بينهم وهكذا. احنا عندنا من المينوكسيديل تركيزين، في 2% وده المفروض ان هو للسيدات، و5% وهو للرجاله. بس بصراحه ال 2% ده ضعيف جدا جدا، قليل اصلا لو لقيت دكتور كاتبه، حتى لو الواحده يعني سيده او بنت. فعشان كده مش عايزاكم تقلقوا. مثلا اغلب البنات يقولي لا ايه ده انا جبته لقيته مكتوب عليه للرجال فقط، هل كده هيضرني؟ لا، هو بس عشان ده التركيز الاعلى، المفروض ان هو للرجاله بس. في الحقيقه التركيز القليل بتاع السيدات في الغالب يعني ما بيجيبش نتيجه قويه او فعاله. اسماء بقى في السوق، هو ليه اسماء كتير جدا، مش هتفرق، كلها واحد. المهم ان انتوا تجيبوا 5%، ده هو ده اللي هيفيدكم. في اللي هو الهيرباك والبرفكت دي، انا هحط لكم صور كتير. يعني هحاول اكتب لكم تحت في صندوق الوصف كل الاسماء بتاعته او المنتجات بتاعته في السوق واسعارها، عشان تختاروا حاجه تناسب ميزانيتكم، لان زي ما اتفقنا نحط في حسباننا ان احنا هنمشي عليه طول العمر، فمش هتفرق. يعني اختاروا حاجه اقتصاديه، ما فيش مشكله، مش الاغلى مثلا احسن او حاجه. بس المهم هنا في الانواع انا عندي فرق في حاجتين. في حاجه او في نوع منه اللي هو السائل او اللوشن، وفي نوع منه اللي هو الفوم. السائل طبعا احسن كفاعليه، فروة الراس بتمتصه بشكل اكتر، بيدي نتيجه احسن. ولكن الفوم عنده 3 مميزات مش موجودين في السائل. هو اولا طبعا مش بيدهن فروه الراس زي ما السائل بيعمل، كمان مش مثلا مش بيسترسل من الايد او يقع، فانت هتعرف تتحكم فيه اكتر، تعرف تركزه في فروه الراس كويس، او بالذات الناس اللي بتستخدمه للحيه ساعتها تقدر يعني تحطها بشكل كويس من غير ما يقع. وتالت حاجه ودي اهم حاجه انا شايفاها فيه، ان هو خالي من ماده اسمها بروبايلين جلايكول. الماده دي بتبقى موجوده في السائل وبتسبب عند اغلب الناس التهابات او حكه او هكذا، يعني عند بعض الناس مش كلهم. فالماده دي او النوع الفوم ده خالي من الماده دي، فعشان كده لو حد عنده حساسيه من التاني يقدر يستخدم ده. انا رايي في البدايه تجربوا في السائل عادي، هو فعاليته احسن. لو ما ارتحتوش فيه بسبب العيوب اللي انا اتكلمت عنها دي، لا تقدري تحولوا للفوم. وكمان هنا مهم قبل ما انسى، لازم قبل ما تستخدموه تجربوه الاول على ايديكم، عشان في ناس بيبقى عندها حساسيه من ماده المينوكسيديل. هتحطوا كده حته على ايديكم وتسيبوها لتاني يوم تطمنوا ما فيش احمرار، ما فيش اي مشاكل او حساسيه حصلت لكم منها، ساعتها هتقدروا تستخدموه على فروه راسكم بامان. نيجي بقى لطريقه الاستخدام. هو بيستخدم 6 بخات على الشعر. في الرجاله بيستخدموه الصبح وبالليل، وفي السيدات بيستخدموه الصبح بس. بعض الحالات دي دكتور بيقال عليها في حالات التساقط الشديد بيبقى الستات برضو صبح وليل، دي يعني حسب ما تعليمات الدكتور ما قايل. مهم جدا ان احنا نسيبه على فروه الراس لحد ما ينشف، ومهم اكتر ان احنا نحطه اصلا على فروه راسنا وهي جافه، تكون نشفينها كويس يعني مفيش اي ميه ولا حاجه، وتسيبوه لحد ما ينشف على الاقل 4 ساعات قبل ما تحطوا منتج تاني عليه او حاجه. مثلا لو بتستخدموا منتج تاني على فروه الراس مش قبل 4 ساعات، عشان نتاكد ان هو نشف تماما وخلاص وامتص وفعاليته اشتغلت كويس وتاثيره بقى موجود واستفاد بيه فروه الراس. مهم كمان ما نلفش طرحه مثلا عليه يعني غير لما نتاكد برضو انه نشف.
ما نستخدمش كريم تسريح غير برضو ساعتين بعد ما يكون نشف وهكذا. او مهم كمان مثلا ما نحاولش ننشفه بالسشوار او كده، لا كده انتوا مش هتستفيدوا بيه. سيبوه لحد ما فروه الراس تمتصه وينشف خالص من عليها. فتره الاستخدام بتبقى حوالي 6 شهور، علشان يعني نلاقي نتيجه كويسه. بالنسبه لحالات طبعا التساقط اللي هي مش وراثي 6 شهور هيبقى كويس، بعد كده هنبتدي ندرجه ونوقفه بالتدريج. طبعا وارد زي ما اتفقنا ان فتره استخدامه يحصل فيه حكه شويه التهابات فروه الراس، وارد كمان مع بعض الناس يحصل قشره. طول ما انتم متحملين الموضوع تمام، حاسين الموضوع زاد او افور يعني وخلاص بقى فيه حكه شديده والتهاب، لا ترجعوا للدكتور علشان يوقفه لكم. كمان مهم قوي وانا بستخدمه شويه نصايح كده عشان تقلل الاعراض الجانبيه، اني استخدم جوانتي وانا بحطه على الشعر علشان طبعا ما يزيدش الشعر في الايد، طبعا دي حاجه تضايق جدا السيدات. كمان في ناس بتشتكي ان بيطلع لها شعر في وشها، هو في الغالب بيشتغل بشكل موضعي، يعني مش انا حطيته هنا هيطلع لي هنا، لا هو بسبب بس انه ممكن يقع، او بسبب ان انا عملته بايدي وجيت حطيت ايدي على وشي فطلع. فزي ما اتفقنا نلبس جوانتي واحنا نستخدمه. هاتوا البندانه بتاعت الشعر وحطوها على قارتكم او غطوا وشكم باي حاجه وانتوا بتحطوه، ده هيفرق جدا وهيخلي ان مفيش اي حاجه تقع على وشكم وما يحصلش اي زياده في الشعر. سؤال مهم، هل نقدر نستخدم المونوكسيديل لوحدنا من غير ما نروح نكشف او كده؟ هو من الادويه اللي مسموح بيها عادي تداولها من غير روشته او الاو تي سي، ويقدر حد يشتريه عادي من غير اي روشته ولا حاجه. ولكن انا بفضل ان احنا نتابع مع دكتور جلديه بحيث يوصف لنا بالظبط الجرعه المناسبه لحالتنا، يقول لكم كمان امتى توقفوا، وكمان زي ما اتفقنا لو الموضوع هيبقى فيه سبب يعالج السبب ده، ويدينا كمان ادويه مساعده عشان لما نوقفه زي ما اتفقنا ما يرجعش يقع تاني، علشان نكون خلاص احنا عالجنا السبب. ولكن برضو ما اقدرش اقول لكم لا هو عادي ممكن تجيبوه من غير استشاره الدكتور، بس الصراحه انا ما برجحش ده ابدا. طيب اخر حاجه بقى، هل مفيش ليه اثار جانبيه بخلاف موضوع الحساسيه ده؟ بصوا، موضوع الحمل طبعا هو ممنوع فيه، الرضاعه في اختلاف في الاراء، فبرضه يفضل الحالات اللي فيها احتمالات دي بلاش، استنى لما توقفوا الرضاعه. كمان الاطفال اللي اقل من 15 سنه لسه ما اتعملش عليهم ابحاث كفايه، فبرضه ما يفضلش للاطفال. الناس اللي عندهم ضغط واطي بزياده، او يعني هو طبعا هو دواء زي ما قلنا للضغط العالي، فهو بيوطي الضغط، ممكن اثناء يعني بعد فتره من استخدامه يبتدي يشتغل كمان من جوه فيوطي الضغط شويه. فلو انتوا حسيتوا بدوخه او حسيتوا باعراض شديده او ضغط وطي زياده عن اللزوم، لا تعرفوا انه منه ووقفوه طبعا. اخر نقطه بقى هنتكلم عنها وهو هل مفيش بديل لاستخدام المينوكسيديل؟ حسب الحاله، لو انتوا الحاله عندكم مش تساقط وراثي لا، في بدل البديل 1 و2 ولحد 10. انا كنت عامله لكم فيديو كامل هتلاقوا فيه حلول كتيره جدا تنفع معاكم، تقدروا تشوفوه، هسيب لكم اللينك بتاعه كمان، ارجعوا له وشوفوا السبب اللي عندكم وحلوه، وهتلاقوا كمان روتين كويس تقدروا تمشوا عليه ويحل عندكم المشكله بدون استخدام المينوكسيديل. اما لو الموضوع عندكم تساقط وراثي برده في حلول تانية، بس ما تفتكروش انكم هتستخدموها مره والسلام، لا. يعني مثلا في حاجات من فيشي ومن دوكري ومن كيمينوموتو، كل الحاجات دي بتستخدم مش طول السنه، يعني مثلا حاجه زي دوكري بتستخدم 3 شهور ونوقفها زيهم السنه الجايه وهكذا. بس في نفس الوقت الحاجات دي غاليه، يعني لو انتوا قارنتوا حتى من الناحيه الماديه بانكم تجيبوها 3 شهور هتلاقوا هي لو استخدمتوا المينوكسيديل طول السنه. فانتوا لو مش عايزين تستمروا عليه في سنه كامله تقدروا تجيبوا الحاجات دي عادي، مفيش اي مشكله. لو عايزين حتى فيديو عنها ممكن اعمل لكم فيديو بالتفصيل. ولكن للامانه رغم ان الحاجات دي سعرها غالي، لكن المينوكسيديل برضو في الاخر هو اقوى حاجه فيهم رغم انه رخيص، بس زي ما قلنا مشكلته ان احنا هنستمر عليها على طول في حاله الصلع الوراثي. كده خلاص خلصنا كلامنا، بس عشان تبقوا عارفين باكد تاني المينوكسيديل مش علاج، هو مجرد حل هتفضل ماشي بيه طول حياتك لو انت عندك صلع وراثي، وحل هيساعدك لو انت عالجت بقيه الاسباب لو الصلع ده مش وراثي او التساقط يعني مش وراثي، وهي حاجه متوافق عليها من FDA، مفيش منه اي مشاكل ولا اي قلق يعني عشان احنا نستخدمه. كده يكون الفيديو خلص، يا رب يكون عجبكم واستفدتوا منه. ما تنسوش بقى اللايك والشير، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه، وكمان ما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهات اول باول. كمان ما تنسوش تشتركوا في جروب الفيسبوك والانستجرام علشان تتابعوا المسابقات اللي بتحصل. خلاص خلصنا اول مسابقه، في 2 فايزين كسبوا، وفي مسابقات تانية كتير ان شاء الله. اشوفكم في الفيديو الجاي على خير ان شاء الله، دمتم حلوين وفاهمين. باي باي.